على بالي تعرفوني كامل. القط بوليبوط. دخلت بزاف معارك وفزت بها وكنت انا البطل، وسلكت ناس وناس وناس، وحتى الملوك رديت لهم الاعتبار بعد ما كانوا راح يسقطوا. واليوم عندي تحدي جديد. ما تقوليلوش وين راني رايح، عندي مهمة لازم نكملها ونولي. أيا صح، تشاو. مح. راك غلط في حسابك يا البهلول. القط بوليبوط عمره لا يتحبس، وحياته كامل مغامرات وتحديات. بس بس بيبوط. Ha ha ha! المندوب كبيرة والميت فاخ. اشكروا في رامبو. عندكم قهوة حليب؟ هذه تشري قهوة حليب، هذه كاس ما تجيبولكش. ضحك. ها؟ وش هذا؟ الحمد لله. دوك شكون راه يحوس يفهم المطرق اللي ترغبو يعميك، والضحك بزاف راح يبكي في الاخر. شكون هو اللي يعوجد؟ ايوه، ما على بالكش بلي راكم شارشي هنا القط موليبوط. واللي يحكمو عنده شكارة درامي يا وليدي. راك طيرتها لي يا الحلوف. انا نتحكم بسهولة يا حبلة. الغاشي اللي كان في القهوة كامل غامل، ما امنش روحي بلي كنت قاعد معاهم. اليوم الله يستر، ما على باليش مع من راح نتلاقى، بصح راني حاس حاجة راح تصرى. ما على باليش تامن، بصح ماشي بعيد عليا، ما كاش منها. نوجد روحي، راني نشم ريحة تاع ماكلة، بصح لا لا. هذه مدة طويلة يا بوليبوط، غدرتني وخليتني وحدي في الحبس. كيفاش نقدر نريح مع بيضة فاسدة؟ غدرتني وخليتني وحدي في وسط الجماعة، قريب قتلوني. عند ما درت لك القيمة يا واحد الخداع. D'accord، دوك نتفاهموا يا اخي، احنا صحاب ولا نسيت العشرة اللي بيناتنا؟ وش راك دير؟ تفوه يا الخماد، اللي داروا لي في القهوة كملوا لي تاع عمري لا كنت صاحبك وما كنتش صاحبك. وش راك تقول؟ انا اللي درت لك اسم في هذه الدشرة، وذوك راك تقول لي انا خامج. واشن انت دير لي اسم يا واحد الكلب. هنا وين تلاقينا؟ انا البيضة الفاسدة، وانت وش اسمك؟ يا ابو شوارب هذه بلاصتي. اسمع اطلق صاحبي. شوف يا البيضة الفاسدة، ما عندك حضرة معنا هنا. اطلقني يا الحجار ولا تخلصها غالية، عندي قرون. انت غامل. دويرة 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 دويرة. كنت نشوف كامل. قررت باش ننقذ البيضة ولقنتهم درس. واو، انت حاجة مفقودة بزاف.